عليكم متتبعي قناة جوبة تيفي، اهلا وسهلا بالجميع. اليوم راح نشارك معكم مارو بايا بفواكه البحر متنوعة اللي هي راح نشارك معكم على طريقتي. هذا الزيتون قطعته والعنب اليابس، هذه جلبانة الخيزو طبعا والفلفلة والحامض. هذه ما عرفتش عليه نديرها في الحال اللي درت الثانية. هون عندي القزبر اللي كان سبق لي وقدمت لكم، يعني اذا الطعم محتفظ به في الثلاجة ونسيت. هذه ما عرفتش يعني المعجون الطماطم، هذه هي. من بعد راح نضيف العطرية وراح نواصل، خليكم معايا. هذا مارو اللي كنعدل انا له هو، يعني حبته طويلة ورقيقة، ربما واضح على الصورة. وواصلوا معايا وان شاء الله ينال اعجابكم هذا اللي نعدل لهم. واهلا وسهلا بالجميع. بعد اضافة الملح والخرقوم والعطرية طبعا والكمون والسموم، نضيف فواكه البحر. بما انهم يجيبوا العجلة انا نجيب هادشي كامل. غنكون جايين في الثلاجة. بعد له نضيف الفلفله وخيزو مقطع تقطع صغير، ونخلي لاصوص ديالنا تشحر. من بعد نجي نفور مارو باهي نضيفو عليه وتشوفوا ان شاء الله حتى من بعد ما طاب مارو بايا بفواكه البحر. كان هذا واخر التقديم. ما نعدت لكم طريقة كاملة مفصلة لضيق الوقت، يا غير هو منين طاب هذه الشكلية بالصحة والنفع للجميع. لا تنسونا من لايك ودعم للقناة.